من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون أبتلت السحر وما كانوا يعملون قالوا وإنك لأنت يوسف قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتقي ويبصر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين وتسبحه بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا بصيرا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عجزت الألسن عن تفسير صفتك وحسرت العقول عن معرفتك هنك فكيف يوسف صفتك هنك برحمتك يا أرحم الراحمين. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم أنت خير الراحمين. قل رب اغفر وارحم أنت خير الراحمين. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون والأرض فرشناها فنعم الماهدون. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا كتاب من محمد رسول الله رب العالمين إلى من ترك الدار من العمار والزوار والسائحين إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. أما بعد فإن لنا ولكم في الحق سعة فإن تك عاشقا مولعا أو فاجرا مقتحما أو داعيا حقا مبطلا فهذا كتاب الله ينطق علينا وعليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون ورسلنا يكتبون ما تمكرون
اتركوا صاحب كتابي هذا وانطلقوا إلى عبد الأصنام وإلى من يزعم أن مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون حميم لا تنصرون حميم لا تنصرون حميم لا تنصرون حميم عين سين قاف تفرق أعداء الله وبلغت حجة الله ولا حول ولا قوة إلا بالله فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم قادر رب قدر قزان كقهقر أقول بقرقار مع قرقش في قيقوش بحق فلانس قطب القمقام القاقناق كقرقري تقبل بقبول قرب قدس عن القرام قيا قيوم بقوقمها في قيقات بقفقفة قفقفة فقهر قطامي وأقسم قفنه يا قوي بسم الله الرحمن الرحيم ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم ويرسل عليكم حفظه ولا تزرونه شيئا إن ربي على كل شيء حفيظ فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله جعلنا السماء سقفا محفوظا وحفظناها من كل شيطان رجيم وحفظا من كل شيطان مارد وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم ربك على كل شيء حفيظ الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل قد علمنا ما تنقص الأرض منهم عندنا كتاب حفيظ والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ إن كل نفس ما عليها حافظ اللهم يا حافظ لا تنسى ويا من نعمه لا تحصى ويا من له الأسماء الحسنى والصفات العليا أسألك بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أن تحفظ حامل كتابي هذا بما حفظت به الذكر فإنك قلت وقولك الحق إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم كافها يا عين صاد حميم عين سين قاف قوله الحق وله الملك ويشفي صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين الذي خلقني فهو يهديني والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء بسم الله الرحمن الرحيم سلام على نوح في العالمين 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 اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سلام على نوح في العالمين سلام على نوح في العالمين سلام على نوح في العالمين وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا بالحق مبشرا ونذيرا وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا بالحق مبشرا ونذيرا
لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.